شيء. شو بعد؟ انت تدري كلش اختنقت، واول حلقة لي بالبصرة وتريد تبكيني. الله يخليك. لها يمه مالك عرف بيا مضيعة وليد. اريد اضحك وراويك ابتسامة. تتذكرين اخر ضحكه وياي ضحكنا وبينا ضحكه ندامه. النهد ما قلتي يا ابني يا ابني لوحدك نام، لهسه وانا ادور ليل انام. لهسه بلا غطا ومن يعبر الليل يفززني البرد فزة حمام. عرفتي الغيرت برسوم الايام، عرفتي الشايل بصدر القيامة. يمه هذا انا الغريب المالي قمتون تشيل جنازته وتفزع عمامه. يمه تنغصت من عيشة العوز، من ضيم المصايب والملامة، بعدنا بلا عرس والوادم تقول ما حد عرس بدول اليتام. يمه بعدنا بلا عرس والوادم تقول ما حد عرس بدول اليتام. يمه من اشكي ضيم يردني للضيم، ويجي المرتاح يقتل سم كلامه. لا تبكين يمه العالي موجود، يجي يوم ويعرسون النشامه، ويجي يوم نتلاقى بغربة الموت وترد العافية لحضن اليمام. ترد العافية لحضن اليمام. شو بعد؟ انت تدري كلش اختنقت، واول حلقة لي بالبصرة وتريد تبكيني. الله يخليك. هي مشكلة. اول مرة احس بنعمة وجود امي، شايف ان امي عايشة واشتاقيت لها.